السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع المتابعين. رجعنا لكم ان شاء الله اليوم على شرح كيفاش تنجم ان شاء الله. عملناه فيديو قبل على chaîne YouTube قديمة ومشت تفكرنا تو علاش لا نعاودو نعملوه الفيديو وعلى زاد على التيك توك زاد مشى تسكروا تسكرت به، مش مشكل، لا علينا. معانا تو الجهاز ستار سات 2090 Extrême، كيفاش تنجم تسحب له ال dump نتاعو من غير ما يعني من غير ما تستحق من المبرمجه. كما حكينا على سبيل المثال، مبرمجه كيف ما هذه تحطها باش تخدم بها، كما نقولوا اسمها Mini Pro، هاك كما تراو فيها ما تسحق لهاش، اما انا نحبذ نخدم ديما بهذه خير. به كيفاش تصير العملية ان شاء الله؟ كما باش نوريكم توا، الجهاز vierge، باش نشوفوا ال mise à jour اللي فيه. كيف ما تراو ال version تاع الجهاز هاك 1.14. حتى كي تجي باش تشوف لهنا تطبيقات ما تلقى حتى شيء، نتاع التشفير كيف كيف ما تلقى حتى شيء. تابعونا ان شاء الله. تركب فلاش في الجهاز، تدخل اي fichier فارغ باش من بعد ترجع له، كيف ما هذا fichier، تجي تكتب، تنزل في ال commande على كلمة sat ومن بعد plus 0943128. مع بعضنا باش ننزلو sat 0843128. شوفوا بعضنا ترى كيف ما تراك يقول لك yes، اعطيه OK. لهنا زاد العين هيك كيف كيف تعطيه OK. هاكا هبط لك الفلاش نتاعك هاكا، ال dump وال mise à jour. ال dump نتاع الجهاز هاك كيف ما تراو فيه. نطلعوا زاد لل fichier اللي من بعده، هذا زعما ملف قنوات، mais احنا فارغ ما فيهوش ملف قنوات، يعني قنوات. هذا ال dump الاصلي، l'original نتاعو. رجلين شباب، مرحبا بالناس الكل، ان شاء الله نكونوا افدناكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.